حديث الذكريات. وهذا الكاتب الكبير الذي يسمى توفيق الحكيم يجلس في برنامج اوتوغراف، وهو يتقاضى على هذه الساعة 1000 جنيه. الكاتب الكبير الشرقي الغربي عاشق باريس الذي يركب جواد الخيال على ارض الحقيقة، يسأله المذيع ويجيبه ما رأيك في المرأة؟ فيقول المرأة شيطان، وإلا من الذي أخرج آدم العبيط من الجنة غير المرأة؟ آدم العبيط يشتم نبي الله، يشتم نبي الله آدم الذي قال فيه مولانا إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. السيد الكاتب الكبير يشتم آدم بأنه عبيط. آدم عبيط يا توفيق حيث لا توفيق ولا حكمة لديك يا صاحب فكرة الزواج الجماعي. لو أنك قرأت آية في كتاب الله لعلمت مدى جهلك بالدين والقرآن. إن حواء لم تخرج آدم من الجنة، إن الذي أخرجهما من الجنة كما قال الله تعالى فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه. أخرجهما هو وهي، الشيطان هو الذي أخرجهما وليس آدم، ليس حواء وليس آدم عبيطا يا عبيط، ليس آدم عبيطا، إنه نبي الله. هؤلاء هم كتابنا لا هم لهم إلا فساد الأخلاق، حديث الذكريات. إلا ضياع الأخلاق، حديث الذكريات.